دبارت اليوم دبارة بنينة برشا وزمنية. دبارت اليوم نواصر. دونك نبدأ باش نحضر كل شيء. نرحي الثوم، نرحي البصل، ونحضر التفويحة متاعي. حضر الحمص ونقشر البطاطا، نغسلها ونقصها، وما ننسيش باش نفوحها بشوية كركم. نحضر الدجاج بعد ما نبدا غسلته ونظفته مليح. توا باش نبدا في النواصر متاعي. نحط الزيت، نقلي قرون فلفل، ونحط البصل يتقلى، رشة فلفل اكحل، ونزيد شطر كمية الثوم. نحط الدجاج يتقلى معاهم، خليه يتقلى مليح. توا نحط 3 مغارف طماطم، خليها تتقلى. نزيد رشة زيت زيتونة، ونحط الهريسة العربي، الهريسة العادية، والتفويحة متاعي. نحط الباقي متاع الثوم، نحط الحمص، نخلط مليح، ونملق بالماء السخون. نغطيها ونخليها تطيب. توا نحط النواصر متاعي في صحفة ونسقيها بشوية زيت زيتونة وشوية زيت نباتي، ونزيدها شوية كركم. نخلط كل شيء بإيدي باش النواصر تشرب الزيت بالكدا. توا نجيب الكسكس متاعي ندهنه بشوية زيت باش النواصر ما تلصقش، ونحط فيه النواصر متاعي، نحطها في المقفولة كي كتفور دريجين. توا نرجع للصوص متاعي، نحط فيه البطاطا والرند، خلطة الثوم متاعي بالهريسة العربي، نرجع نغطيها ونخليها تطيب. توا نرجع للنواصر متاعي، نحطها باش نعمل لها التفويرة الأولى. نسقيها مليح بالصوص وهو ديجا مازال يطيب. نرجع نحط النواصر في المقفول، نرجع للصوص نرمي فيه قرن فلفل، نغطيها ونخليها شوية ونطفي عليها. وهكا الصوص بتاعنا طابت. نخرج اللحم والبطاطا والفلفل. بعد ربع ساعة كيكة نرجع للنواصر باش نعمل لها التفويرة الثانية. نسقيها مليح بالصوص، نرجعها للمقفول تفور التفويرة الثانية. نخليها كيكة ربع ساعة. بعد ما طابت صيي نخلطها مليح بالصوص وندخلها للفور تتجمر دريج من الزمان. وهكا النواصر متاعنا حضرت. بنة وريحة فيها مش عادية.